دي. انا بحب الناس عموما، فانا مبسوطه جدا ان شغلتي بتخليني اتعرف على ناس اكتر، واسمها بشتغل. اذا كان يميزني اي حاجه فعلا هي انه انا ما عنديش، يعني في ناس بتبقى مكسوفه بتبقى خايفه تقرب، انا ما عنديش الحكايه دي خالص، لان انا بحب ده. فانا مش بعمله على اساس ان انا لازم اعمله كشغل، انا بعمله لان انا ده العادي بتاعي. خلي بالك ناس طيبه عموما، خلاص انا رايي كده. بس لولاش الظروف الوحشه اللي بتغلوش عليهم بس كده، فعلا اول ما بتفكري حد بنفسه يعني.